أعزائي المشاهدين في حلقة طبية جديدة ومميزة بنتكلم فيها عن مرض تليفات الرحم. هذا المرض اللي يعتبر حاليا شائع في دول الخليج ودولة الكويت خاصة. بنتكلم على طرق العلاج ووسيلة المناظير من غير التدخلات الجراحية العميقة مع ضيفتنا الدكتورة فادودي، استشارية أمراض النساء والولادة والجراحة بالمناظير في مركزالجارالله الألماني التخصصي. بداية دكتورة كلمينا عن مرض تليفات الرحم وسبب انتشارها في الخليج ودولة الكويت. The myoma is a muscle node and it can be in the uterus in many different positions. تليف الرحم هو عقدة عضلية قد تكون بأي مكان في الرحم، على سبيل المثال فوق الرحم، تحت الطبقة المصلية، أو في جدار الرحم، أو داخل جوف الرحم. من خلال خبرتي في التواجد في الكويت فإني أرى أن لدى النساء هنا الكثير من مشاكل التليفات والشكاوى المتعلقة بها، لذلك بإمكاني القول أن الأشخاص في الشرق الأوسط أو حتى جنوب إفريقيا، حتى أني قد أجريت كثير من العمليات في ألمانيا وكانت نسبة الجنوب إفريقيات 60 أو 70%، لذلك أعتقد أن هناك جانب وراثي جيني لهذه المشكلة. طيب دكتورة، ما هي أعراض مرض تليفات الرحم؟ The symptoms could be, for example, hypermenorrhea. The most patients they are searching about the doctor. الأعراض قد تكون على سبيل المثال زيادة النزف خلال الدورة. أغلب المرضى يذهبون إلى الطبيب لأن لديهم نزف، لذلك فهو العرض الرئيسي لتليف الرحم، كما أن الألم والإحساس بالضغط في الجزء السفلي من البطن، أو حدوث الإجهاضات لدى المرأة الحامل التي لا تدري لماذا حدث هذا قد يكون من الأعراض. لذلك تكون المشكلة في الأساس هي تغير في جودة الحياة بسبب الألم أو النزف، مما يستدعي النساء للبحث عن طبيب. ما هي الأساليب الحديثة لعلاج مرض تليفات الرحم؟ The myoma has many different treatment, of course. It depends on the position of the patient, and not all the myoma should be treated. It should be on control. تليفات الرحم لها علاجات مختلفة تعتمد على مكان التليف، وليس كل التليفات تستدعي العلاج. على سبيل المثال، إذا كانت المريضة تعاني من تليف داخل جوف الرحم مع زيادة نزف، فإنها تحتاج إلى إجراء جراحي كتنظير الرحم أو تنظير البطن إذا كانت تريد الحمل. ولكن هناك إجراءات أخرى غير جراحية كالتصميم، إجراء خثرات باستخدام الأشعة، ولكن هذا يعتمد على مكان التليف. وخلال آخر سنتين ظهرت في ألمانيا معالجة هرمونية واسم الدواء هو أزميا، والذي استخدمه على سبيل المثال قبل إجراء الجراحة إذا كان التليف كبير الحجم، ولكن هذا يعتمد على شكوى المريضة ومكان التليف. But it depends to the complaint of the patient and depend to the position of the myoma, the treatment. هل تعتبر هذه التليفات تسبب خطورة خاصة على الحوامل؟ Of course, the myoma, if the patient accidentally they are pregnant and by the examination accidentally the doctor discovers some myoma. بالطبع، فإذا كانت المريضة حامل فتعتمد الخطورة على موقع التليف، فإذا كانت أعلى الرحم فهي عادة لا تؤثر، ولكن إذا كانت على الجدار وترافقت بنزيف فقد تؤدي إلى إجهاضات أو فقدان الحمل، لذلك بالطبع فهي خطيرة والمريضة لديها حمل عالي الخطورة ويجب أن تكون تحت المراقبة. Has a risky pregnancy and risky patient, so should be under control, of course.
نعم دكتورة، نلاحظ كثير من حالات الإجهاض المتكررة، تفسيرك لهذه الحالات المرضية؟ Well, we spoke about the recurrence abortion, about the myoma. It is a problem with the organ, I mean it's with the uterus. Sometimes it is happened because of some. نحن تكلمنا عن تكرر الإجهاضات وذلك بسبب التليفات التي تحصل بالرحم، ولكن يمكن أن يكون الإجهاض بسبب آخر كاضطراب تخثر الدم الناتج عن أمراض كنقص العامل الخامس أو كأثر جانبي لبعض الأدوية. And the patient, for example. That is something which could be, we have to, for the patient, for example, in Germany we do like this, if the patient has 3 or 4 times miscarriage, so we search for it, what happened. We do examination. ففي ألمانيا على سبيل المثال إذا حدث للمريض 3 أو 4 إجهاضات فإننا نبحث عن السبب ونجري فحوصات لنتأكد أن المريضة ليس لديها أي مشكلة في الأعضاء أو إذا كان لديها اضطراب في تخثر الدم. For example, some anticoagulation disease, and it should be treated. For example, heparin, we give the patient heparin. So when we know the patient has this disease, we start with the heparin, with the pregnancy, and we follow not until the. ويجب معالجته على سبيل المثال عن طريق الهيبارين، فإننا نعطي الهيبارين خلال الحمل حتى 2 شهر أو 1.5 شهر قبل موعد الولادة. وفي بعض الأحيان تكون المشكلة هرمونية متعلقة بنقص البروجستيرون، لذلك عندما تكون المريضة تعاني من إجهاضات متكررة فإنني أقوم بفحص شامل وأحاول أن أعطي المريضة علاج كالأسبرين لإزالة أي تخثرات في جدار الرحم وتعزيز الدوران الدموي للحمل، وممكن أن نعطي بروجستيرون حتى 1 شهر 5 أو 1 شهر 4، ولكن كما قلت فهذا يعتمد على المريضة. فعندما تأتي المريضة وتقول لدي إجهاضان أو 3 فيجب البحث عن السبب، فإذا كانت المشكلة في الأعضاء كالتليف فيجب العلاج الجراحي ولا يمكن إعطاء العلاج الدوائي. أما إذا كان السبب هرموني أو مشكلة تخثر في الدم فالعلاج يختلف على حسب الحالة. So we have to search about what is the reason. It is organic, like I told you about myoma, for example. It is a myoma, so it should be treated operative. So we cannot give the patient any medicine. Or it is another reason like hormonal problem or like coagulation problem. So that is depend to the case. بدنا الحين نتعرف على مرض بطانة الرحم المهاجرة، شنو هي؟ Endometriosis is totally another thing. It is something which the patient starting, or the woman starting, even in the very early age, in teenager age, for example, with a very, very painful period, dysmenorrhea, and we cannot speak general about the patient. They have this. بطانة الرحم المهاجرة الأندومتريوز هي موضوع آخر تماما، فقد تبدأ في مراحل عمرية مبكرة جدا في سن المراهقة ويترافق مع دورات مؤلمة، وليس بإمكاننا القول أن أي مريضة تعاني من الآلام الشديدة خلال الدورة تعاني من الأندومتريوز. فالأندومتريوز عبارة عن انتقال بطانة الرحم عبر قناة فالوب إلى البطن وتتوضع على المبيض أو جدار الحوض، وعند كل دورة تتألم، فقد يكون السبب كيسة شوكولاتية ناجمة على الأندومتريوز. لذلك تبدأ بالبحث عن طبيب، لكن تشخيص الأندومتريوز يكون عن طريق الخزعة، ولكن في بعض الأحيان نعالج الأندومتريوز وبعض الأحيان نعالج الأندومتريوز علاجا تجريبيا بناء على الأعراض ونعطيها معالجة هرمونية، أو قد نضطر إلى إجراء تنظير بطن ونرى كيف يبدو البطن، وإذا كان لدى المريضة كيسة شوكولاتية فيمكن معالجتها. وأقول لك أن معظم المريضات بعد الجراحة لا يلتزمن بالعلاج، وأنا أقول لمريضاتي أنه لا يجب عليهن التوقف عن العلاج حتى لا تعود الحالة، ويجب الاستمرار حتى سن اليأس. الأندومتريوز يمكنها الانتقال إلى أعضاء أخرى كالمثانة والقولون والتسبب بمشاكل كالنزف من المثانة أو خروج الدم مع البراز، ويجب معالجته. ولدينا في ألمانيا مركز متخصص بالأندومتريوز،
وبالطبع فإن الأندومتريوز قد يسبب قلة الخصوبة. And it can make problems. Some patients if they have extragenital endometriosis, for example, they can have during the period bleeding from, for example, of the bladder, or they have bleeding by stool, and this is something which should be treated 100% exactly. We have in Germany endometriosis center, special endometriosis center for this problem, and it can make infertility of course. نعم دكتورة، احنا مستمرين معاك اكيد، لكن مشاهدينا نروح الفاصل ورادين. رجعنا لكم مشاهدينا من بعد الفاصل ومستمرين في حوارنا مع الدكتورة فاريبا فادودي، استشارية أمراض النساء والولادة وجراحة المناظير في مركزالجارالله الألماني التخصصي. دكتورة فاريبا، نبي نتكلم الحين أكثر، ما هي الوسيلة العلاجية لمرض بطانة الرحم المهاجر؟ The treatment of the endometriosis is depend to the case of the patients. If the patient is coming, for example, with pain during the period and spotting after the period, and some patients they are for 1 or 2 days per month, they don't have life quality, they have to stop everything, and they have to search for a hospital because they have a big problem like pain, like for example hypertension, whatever. So those patients, they need, of course, first, not I am telling every patient should have a laparoscopy or should have a biopsy. علاج الاندومتريوز يعتمد على حالة المريضة، فإذا أتت المريضة بسبب ألم خلال الدورة ورؤية دم بعد الدورة، وبعض المرضى لديهم نقص في جودة الحياة لمدة يوم أو يومين قبل الدورة، ويتوقفون عن عمل أي شيء ويبدأون بالبحث عن طبيب لأن لديهم مشاكل عديدة كالألم الشديد أو هبوط الضغط. أنا لا أقول أن كل المرضى يجب أن يخضعوا لخزعة أو تنظير البطن، فهو ليس ضروري، ولكن بعض المرضى يحتاجونه كالذين يعانون من آلام شديدة خلال الدورة، فبإمكاننا البدء بمعالجة هرمونية تجريبية لنرى إن كان سيتحسن وضع المريض. إذا المريضة لم تتحسن فيجب اللجوء إلى إجراء تشخيصي كالخزعة أو تنظير البطن. فإذا كانت المريضة تبحث عن علاج بسبب قلة الخصوبة وتقول أنا أحاول الحمل من سنة أو سنتين ولكن لا ينجح الأمر وزوجي لا يعاني من أي مشاكل، فما الذي يحدث معي؟ عندها نسأل المريضة عن دورتها وهل هي منتظمة أو لا، وعن أي نزوفات أو أي مشاكل هرمونية أخرى. فإذا قالت ليس لدي أي مشكلة ودورتي منتظمة ولكن لدي آلام شديدة، لذلك في هذه الحالة يجب اللجوء إلى إجراءات تشخيصية لنرى ما بداخل البطن. ومن المفارقة في بعض الأحيان أن نرى داخل البطن اندومتريوز شديد بمراحل مختلفة مع أن المريضة لا تشتكي من أي شيء. ففي الدرجة الرابعة من الاندومتريوز تعاني المريضة من الالتصاقات والتي تكون سببا في العقم، وفي أحيان أخرى تشتكي النساء من أعراض كثيرة، وعند تنظير البطن تكون درجة الاندومتريوز تكاد لا تذكر. ولكن حتى هؤلاء المرضى بحاجة إلى علاج هرموني. فعلى سبيل المثال عن طريق تنظير البطن، عندما تأتي المريضة بهذه الشكوى وتريد الحمل وتسأل ما المشكلة، لذلك نقوم بتنظير البطن ونرى ما بداخله ونكتشف بعض الموجودات. بالطبع ليس بإمكاننا استئصال كل شيء لأنه في بعض الأحيان خطير، خاصة إذا وضعت تحت المثانة أو القولون، لذلك ليس بإمكاننا لمس هذه الأماكن كثيرا، فقد نسبب مشاكل أكبر للمريضة ونسبب التصاقات أخرى. لذلك يعتمد على كيف يبدو البطن من الداخل، وغالبا عن طريق تنظير البطن نستطيع استئصال الاندومتريوز، ولكن بعد ذلك فإنه من المهم إعطاء المعالجة الهرمونية بعد الجراحة إذا تأكدنا أن جميع الأمور على ما يرام وليس هناك بقايا وليس بإمكاننا رؤية أي منها، فبإمكاننا بدء المريضة على محفزات الإباضة أو معالجة هرمونية لكي يحدث الحمل. أما إذا لم نستطع إزالة كامل الاندومتريوز فإن المريضة بحاجة لمعالجة هرمونية، وبعد ذلك فإننا أمام خيارين: إما تنظير
تنظير البطن مرة أخرى ورؤية ما بداخله. أما إذا كانت لا تعاني من أي أعراض فيجب متابعة المعالجة الهرمونية. أما بالنسبة للمريضة التي تعاني من العقم فإن العلاج مهم للغاية ويجب المتابعة معها كل شهرين أو 3، وعادة بعد تنظير البطن والمعالجة الهرمونية فيمكن للمريضة أن تحمل. ففي بعض الأحيان فإن مشكلة الأندومتريوز عند تنظير البطن يمكن أن تسبب انسداد أو ندوب في قناة فالوب، وهذه المريضة لا يمكن مساعدتها بأي طريقة. لذلك يجب أن نكون واقعيين ونخبرها أنها بحاجة إلى معالجة هرمونية وليس بإمكانها الحمل بالطرق العادية، ويجب اللجوء إلى طرق الأخصائي الصناعي. So adhesional scars and the fallopian tubes are closed. So this patient, we cannot help her, even we do everything. There is fibroplastic, whatever what we can do during the surgery, but sometimes it is not possible. So we have to be realistic and tell to the patient, you need anti-hormonal treatment, but you cannot get pregnant normal way. You need to have IVF. طيب دكتورة، هل نقدر نقول ان هذا هو السبب الرئيسي للعقم عند النساء؟ The endometriosis could be one of the cause of the infertility, not 100%. Sometimes the patient they have infection, for example, appendicitis. So this can make, of course, scars and can make adhesion. So they cannot get pregnant. But mostly we see by patient with endometriosis, which is causing the infertility. There is patient they got one-time pregnant, for example, without any problem. بإمكان الأندومتريوز أن يكون أحد أسباب العقم ولكن ليس بنسبة 100%، ففي بعض الأحيان يكون لدى المريض عدوى تسبب لها ندوبات والتصاقات فليس بإمكانها الحمل نتيجة لذلك. هنالك بعض المريضات يحملن لمرة واحدة بدون أي مشكلة، ثم بعد ذلك يحاولن الحمل مرة أخرى بعد خضوعهن لولادة قيصرية أو طبيعية، ويقولن أنهن لا يتذكرن حصول أي ألم خلال الدورة قبل الحمل. أما بعد إنجابهن فإنهن يعانين من آلام في كل دورة. هذه هي مشكلة الأندومتريوز، لأن الأندومتريوز قد يكون مضاعفة لأي إجراء نسائي كالولادة القيصرية أو الولادة الطبيعية. لذلك عندما تأتيني مريضة تقول أنجبت طفلي الأول وحاول الإنجاب مرة أخرى منذ 2 ولكن لا ينجح الأمر، ولجأت إلى طرق الإخصاب الصناعي ولم ينجح الأمر، فأقول لها هل خضعت لأي إجراء تشخيصي كتنظير البطن؟ فتقول لم أخضع لأي شيء. فأقول لها لماذا؟ لأنني أعتقد أن السبب الأول هو وجود التصاقات بعد الجراحة، لذلك أفضل إجراء تنظير بطن أو تنظير رحم، وفي الغالب يكون السبب هو الأندومتريوز، وأستطيع التحديد إذا كان الأندومتريوز حديثا أو قديما، أو عن طريق تنظير البطن نستطيع حل المشكلة. وبإمكان المريض الحمل طبيعيا كما في السابق، ولدي مريضات في ألمانيا يأتون إلي محبطات لأنهن جربوا كل شيء وهن في عجلة من أمرهن، وبعد 4 أو 5 أشهر يتساءلن ماذا يحدث ويبدأن بالبحث عن مركز للإلقاح الصناعي. لذلك يجب التفكير بأن يكون الحل بسيط للحمل بالطرق الطبيعية، وإذا لم يحدث الحمل بالطرق الطبيعية فيجب بالمرة التالية اللجوء إلى الإخصاب الصناعي. لذلك تلك المشكلة تسبب إحباط للمرضى وللعائلة، لذلك أحاول مساعدتهن بالقول لهن أن ليس عليهن الاستعجال وأجري التشخيص خطوة خطوة، فيما إذا كان السبب هرموني أو ليس تنظير بطن لنرى ما هي المشكلة، وغالبا بإمكاننا حلها خلال العملية. فإذا كانت قناة فالوب مغلقة فنقوم بفتحها عن طريق بعض التقنيات، وأنا أقول للمريضات أن بإمكانهن الحمل عند موعد الإباضة التالية، أما الأخريات فأقول لهن أن الأمر قد يستغرق بعض الوقت، لذلك البعض يقومن بالانتظار لمدة 3 أو 4 أشهر ثم يتجهن إلى مراكز الإخصاب الصناعي، ثم يعودن لي ويقولن ما المشكلة، ماذا حدث؟ وأنا أرد عليهم بأنه يجب الانتظار، فأنا لست إله وبإمكانهن الحمل ويجب تجربة كل الأمور، وأخيرا اللجوء إلى طرق الإخصاب الصناعي. وهذا رأيي كجراحة،
فهم في عجلة من أمرهن وتحت ضغوطات ويردن الحمل، لذلك يتجهن إلى مراكز الإخصاب الصناعي ويأخذن الكثير من الهرمونات. والمشكلة هي بعد هذا الإجراء إذا لم يحدث الحمل فقد تحدث لديهن مشاكل بالدورة بسبب عدم التوازن الهرموني. لذلك أقول أن 80% مرضى الأندومتريوز يعانون من قلة الخصوبة والعقم. It's not non-harmonic. So therefore, what I am telling you about the endometriosis, about the treatment of endometriosis, it is most of the, can I tell you, 80% of the patients, they are infertility patients. They are coming. دكتورة احنا مستمرين معاك اكيد، لكن مشاهدينا نروح الفاصل ورادين. رجعنا لكم مشاهدينا من بعد الفاصل ومستمرين في حوارنا اكيد. دكتورة حابين نتكلم اكثر عن سرطان المبيض، هل هو فعلا يشكل خطورة على النساء؟ The ovarian cancer is unfortunately very dangerous for the woman because the problem is the most of women they don't have any complaint, and when they are searching for a doctor it is mostly too late. So therefore we are advising the patient every 6 months to be on control, to have ultrasound, to have pap smear, which is protecting for cervical cancer, for example. But the ovarian cancer is something which we have to do ultrasound, and not always we can discover it. That is a problem. And it's starting usually the most of women they have it above 60-65 years old. When they are 60-65 years old they إن سرطان المبيض لسوء الحظ خطير جدا، لأن المشكلة أن غالبية النساء لا يشتكين من أي أعراض وعندما يتجهون للطبيب ففي الغالب أن الوقت يكون متأخر. لذلك ننصح المرضى بإجراء فحص دوري كل 6 أشهر عن طريق الخضوع لسونار أو مسحة من عنق الرحم التي تساعد في الحماية من سرطان عنق الرحم. ولكن سرطان المبيض يجب أن يتم التقصي عنها عن طريق السونار وليس بالإمكان الكشف عنها دائما، وغالبا يبدأ عند معظم النساء في سن 60 أو 65. لكن المشكلة بسرطان المبيض هي بوجود الكيسات. أنا لدي مريضة لديها كيسة وعادة هذا طبيعي بوقت الخصوبة المرأة، لذلك أطلب من المريضة أن أراها بعد 3 أشهر لأرى إن كانت الكيسة موجودة أو لا. معظم النساء بين سن 18 و50 إذا كانت الكيسة بسيطة هرمونيا فإنها سوف تتراجع ولن تتطور لأنها مرتبطة بالهرمونات. ولكن إذا كان لدى المريضة كيسة ولم يتم السيطرة عليها ولا تبدو ككيسة طبيعية لدى امرأة شابة على سبيل المثال، كيسة عجائبية والتي أراها بكثرة بالكويت، فإنها يجب أن تستأصل لأنها قد تتحول إلى خبيثة لاحقا. لذلك هؤلاء المرضى يجب أن يخضعوا لاستئصال الكيسة. ولكن بالنسبة لسرطان المبيض إذا كانت المريضة بعد سن اليأس فإن الكيسة يجب أن تكون 100% تحت السيطرة، لأن إمكانية التحول للخبيثة أو أن تكون خبيثة كبيرة. ولكن عن طريق السونار المهبلي بإمكاننا أن نرى إن كان سرطان مبيض حيث تكون الصورة نموذجية، وبالطبع يجب أن نجري تحاليل دم أو الواسمات الورمية لمتابعة الحالة، فإذا كانت مرتفعة فغالبا الحالة سرطان مبيض. بإمكان القول أن 80 أو 90% قبل إجراء أي جراحة أن المريضة لديها سرطان مبيض، وبإمكاننا تدبيره عن طريق تنظير أو فتح البطن. Before we do any surgery for the patient, we know it is ovarian cancer, and we can manage it before because we have to do some examination for the patient to check everything and do the surgery for her by laparotomy or laparoscopy. It's possible as well by cancer surgery. طيب دكتورة، إذا بنتكلم أكثر على الفحوصات المناسبة لاكتشاف المرض بطريقة مبكرة. Investigation, just only we have to do, for example, we have to do CT, MRI, so we have to check exactly the another organ, the organ of the ovary. And just only one thing, we have to do the surgery for the patient.
Chinese laparotomy with hysterectomy. الفحوصات التي يجب أن نجريها على سبيل المثال هي التصوير الطبقي المحوري والرنين المغناطيسي، ويجب أن نفحص الأعضاء المجاورة للمبيض، ويجب إجراء الجراحة للمريضة، فهي بحاجة لفتح بطن مع استئصال رحم مع استئصال العقد اللمفاوية المجاورة للمنطقة، والمريضة بحاجة لعلاج كيميائي بعد الجراحة، وبالطبع هذا يعتمد على المريض. وإنذار سرطان المبيض للأسف سيء، لأن معظم المرضى فقط يبحثون عن طبيب عند وجود شكوى، خاصة هنا في الكويت. في ألمانيا لدينا نظام للوقاية والفحص الدوري كل 6 أشهر عن طريق مسحة عنق الرحم والسونار. لذلك في بعض الأحيان عندما أتكلم مع مرضى عن هذه الحالة يكونون خائفين ويقولون لا نريد ونحن بخير ونخاف أن نجد شيئا في الفحص. أقول هذه وقاية، وفي حال اكتشفنا شيئا فيكون في المراحل المبكرة وبإمكاننا تدبيره. لذلك أنصح المرضى بإجراء هذه الفحوصات ومراجعة الطبيب حتى عند عدم وجود أعراض في المراحل المبكرة سواء من نزف أو ألم. وأنصح مرة أخرى كل من يراني أو يسمعني رجاء اذهبي إلى الطبيب كل 6 أشهر واخضعي للفحوصات من مسحة عنق رحم أو سونار. Sometimes the symptoms should be can or it must not be, can be, for example, spotting or lower abdominal pain, but I can tell you cancer usually in the early stage special doesn't do any pain, doesn't make any pain. So that is a problem. So therefore I am advising now again when somebody can hear me and see me, please search for a doctor every 6 months and do the pap smear and ultrasound. دكتورة، مرض سرطان الرحم هل ممكن هو يصيب المراهقات أو الأطفال؟ Endometrium cancer, usually endometrium cancer is coming in the usually premenopausal or perimenopausal. The woman who they have the trias we are telling, adipositas, overweight, hypertension, and sometimes some of them diabetes mellitus, they can have endometrium cancer. The patient who they have bleeding after the menopause. سرطان بطانة الرحم عادة يكون حوالي سن اليأس. النساء التي لديهن سمنة، ارتفاع ضغط، سكري، بالإمكان أن يكون لديهم سرطان بطانة الرحم. والمرضى الذين يحدث لديهم نزف بعد سن اليأس، من الطريف أن بعض المريضات يخبرني لقد جاءتني الدورة مرة أخرى بعد عام. هنا يجب الحذر، لأن هذا العرض إنذار خطير لسرطان بطانة الرحم. لكن سرطان بطانة الرحم يختلف عن سرطان المبيض، ففي غالب الأحيان نستطيع إنقاذ الحياة في سرطان بطانة الرحم عن طريق الجراحة، تنظير أو فتح بطن مع استئصال الرحم، وهذا يعتمد على الرنين المغناطيسي والتصوير الطبقي المحوري لنرى لأي مرحلة قد وصل السرطان. فإذا كان متقدم فيجب استئصال العقد اللمفاوية في هذه المنطقة، وهو ليس إجراء ضروري، لكن في غالبية الحالات 99% يجب أن نجريه، وهو يعتمد على العمر. فإذا كانت المريضة بسن 75 إلى 80 وفي مرحلة مبكرة من الورم ولا نريد أن نزيد مضاعفات العملية فنكتفي باستئصال الرحم. أما بالنسبة للأطفال والمراهقات فلا يوجد قلق من سرطان بطانة الرحم. المشكلة عند المراهقات هي عند بداية الاتصال الجنسي وعند تعدد الشركاء الجنسيين، لذلك تكون لديهم إمكانية الإصابة بالفيروس الحليمي البشري الذي يسبب سرطان عنق الرحم. وعندنا في ألمانيا من الضروري الذهاب كل 6 أشهر إلى الطبيب لإجراء مسحة لعنق الرحم. أما بالنسبة لسرطان بطانة الرحم فلا مشكلة غالبا لدى المراهقين. And this is which is causing cervical cancer. And therefore it is for us in Germany, it's very important to go every 6 months to the doctor and do pap smear. But the cervical cancer, as I told you, is for the teenager, not endometrial cancer. نعم دكتورة، احنا مستمرين معاك، لكن مشاهدينا روحي فاصل وردين.
لكم مشاهدينا من بعد الفاصل ومستمرين في حوارنا مع الدكتورة فاريبا. دكتورة، الحين بنتكلم على مرض سرطان عنق الرحم، هل فعلا هناك مراهقين يعانون من هذا المرض؟ About the cancer cervix or cervical cancer, as I told you, it's starting with the intercourse. If the teenager, in which age, whatever, will start with the intercourse, so through sexual action, it's happened that she will have infection. The infection can cause cancer, but mostly it is a virus infected with HPV, herpes virus. So, which is causing and sitting on the cell. كما ذكرنا فإن سرطان عنق الرحم تبدأ خطورته عند بداية الاتصال الجنسي. إذا كانت المراهقة بدأت بالممارسة الجنسية فقد تصاب بعدوى، والعدوى قد تسبب سرطان، والعدوى غالبا فيروسية سواء بالفيروس الحليمي البشري أو الهربس الذي يتوضع بخلايا عنق الرحم ويسبب بعد عام أو 5 أو 10 أعوام سرطان عنق الرحم. ولكن إذا لم يمارس المراهقون الجنس فلن يصابوا بسرطان عنق الرحم. بالعادة حوالي 80 و 90% من الحالات هي بسبب الاتصال الجنسي، وغالبا بسبب الفيروس الحليمي البشري، وله أنواع عديدة عالية الخطورة ومنخفضة الخطورة، والذي يتم الكشف عنها عن طريق المسحة المهبلية التي من المهم إجراؤها كل 6 أشهر، وأقوم بها لمرضاي كل 6 شهور. وأنا بالكويت منذ 2006، وبعض المرضى يعرفونني جيدا ويعرفون وقت الفحص، وعندما لا يأتون للفحص فإنهم يعتذرون مني، فأنا أقول لهم لا يجب أن تعتذروا لي، إنها صحتكم ويجب أن تهتموا بها وتقوموا بالإجراءات الوقائية عن طريق المسحة المهبلية. فإذا كان هناك أي تغير بالخلايا فإمكاننا تقديم المساعدة خاصة في المراحل المبكرة، ونقوم بالفحوصات عن طريق مسحة العنق الرحم والتقصي عن الفيروس الحليمي البشري. إذا كانت المريضة مصابة بالفيروس الحليمي البشري فيجب مراجعة الطبيب كل 6 أشهر لإجراء مسحة عنق الرحم لأنها مصابة بالفيروس. وطبعا الفيروس لديه عدة أنواع سواء عالية الخطورة أو منخفضة الخطورة، ولكن النوعين يشكلان خطرا، وإذا لم يتم الوقاية منهما فبإمكانهما التسبب بسرطان عنق الرحم. وعندما أقارن الآن ب20 سنة سابقة فإني أرى في ألمانيا أشخاصا أقل إصابة بسرطان عنق الرحم، وذلك بسبب الوقاية عن طريق مسحة عنق الرحم. إذا المريض سألني كيف بإمكاني علاج الفيروس الحليمي البشري HPV فأنا مصابة به، ليس هنالك أي دواء، فهو كالهربس على الشفا. أو على سبيل المثال المرأة الحاملة المصابة بفيروس الحليمي البشري فهي تعاني ضغطا جسديا، لذلك من الممكن أن تتفاعل الإصابة مرة أخرى وقد تؤدي إلى تحول الخلايا. وأنا لا أنصح المرضى الذين يأتون إلي بمسحة مشكوك فيها بالحمل حاليا حتى يتم التأكد أن كل شيء على ما يرام. وكما قلت فإن الإجراءات التشخيصية هي مسحة عنق الرحم والخزعة، والمريض يأتي كل 3 أشهر ونتحرى المسحة، فإذا كانت تظهر مرحلة نمو فإننا نجري خزعة عنق الرحم. وبالطبع فإن المريضة عندما تريد الحمل فإنها تكون ذات حمل عالي الخطورة لأنها قد تعاني من ولادة مبكرة وعدم نضج الجنين، ولكن في بعض الأحيان يجب علينا فعل ذلك وليس لدينا خيار آخر، لأنه إذا لم تقم بإزالة جزء من عنق الرحم فقد يتحول إلى خبيث. لذلك من المهم التشخيص قبل الوصول إلى هذه المرحلة. والمشكلة أن المرضى ليس لديهم أي شكوى بسبب سرطان عنق الرحم. وأنا أتذكر مريضة منذ 30 عاما عندما كنت في المستشفى أتت إلي وكان عمرها حوالي 55 عاما وكانت تعيش بالمزرعة، وأخبرتني كنت بسن 35 وكنت أنزف ولكن كنت بخير ولا أعرف السبب، ولكن بإمكانك شم رائحة سرطان عنق الرحم. وعندما رأيت المريضة وفحصتها قلت لها هذه مشكلة وغالبا في مرحلة متقدمة، وفي هذه الحالة فقد يمكننا تقديم معالجة تلطيفية والوقاية لا يمكن أن تفعل شيء والحمد لله، فإننا لا نرى مرضى هكذا كثيرا. وكما قلت لك فأنا أنصح كل
المرضى بأن يكونوا تحت المراقبة حتى لو لم يكن لديهم أي شكوى. وكما ذكرت فإن معظم المرضى في الكويت يكونوا خائفين لمراجعة الطبيب لأنهم يظنون أنهم سوف يكتشفون شيئا بالفحص، ولكن هذه فقط وقاية. So therefore it is very important before it's coming to this stage, and you will not have, the patient doesn't have any complaint. That is a problem. They don't have any complaint about cervical cancer. I remember one patient, it was 30 years ago in the hospital, when I was in the hospital 30 years ago. She came to me, she was maybe 55, 56. She was living in the farm, a farm lady. And she told me, I was 30 years, 35 years, but by the doctor, I was okay. I am bleeding, I don't know why. And you can smell the cervical cancer, unfortunately. When I saw the patient, I did exam, and I told to her, probably this is a problem. And that is the very late stage, high stage. So it is only palliative treatment, and prevention doesn't work. So therefore, thank God we don't see patients like this. And as I told you, I am advising all the patients, please be on control, even if you don't have complaint. But what I discovered, as I told you here in Kuwait, the patient, they are afraid. Yes. They are afraid to go and they say, oh, when you search, you will find something. No. It is just only protection. نعم دكتورة، إذا بنتكلم الحين على المناظير الجراحية، ما هي الأمراض اللي يعالجها؟ As I told you about the laparoscopy is when we see the patient bad life quality, for example, or she has hyperammonemia, she has pain, she wants to get pregnant. We did for her ultrasound where we discovered something like a myoma and a scan, or she had recurrence abortion and we discovered a myoma. So she did a surgery. كما قلت لك عن تنظير البطن، فعندما نرى المريضة التي تعاني من انخفاض في جودة الحياة أو لديها نزف زائد خلال الدورة وتريد الحمل، فإننا نجري لها سونار، وإذا وجدنا الشيء كالتليف أو إذا كانت تعاني من إجهاضات متكررة واكتشفنا تليف، فهي بحاجة لإجراء جراحة تنظيرية، وذلك يعني تنظير بطن أو تنظير رحم. بعض المرضى لديهم تليفات كما قلت لك داخل جوف الرحم. هؤلاء المرضى عادة يراجعون بسبب النزف الزائد خلال الدورة ولا يريدون الحمل، فعادة لا ضرورة لإجراء تنظير البطن، فقط هم بحاجة لتنظير رحم، وهو إجراء يتم عن طريق المهبل وهو فعال جدا. ولكن أحيانا وبسبب حجم التليف يجب أن نرى ما بداخل الرحم، وإذا لم يكن لدينا رؤية فلا يمكننا إجراء الجراحة، لذلك نعطي المريض دواء أو معالجة هرمونية، ثم بعد شهرين أو 3 أشهر بإمكاننا إجراء الجراحة واستئصال التليف. وفي 99% وأحيانا 100% فإن المريضة بعد العملية لا تعاني من أي مشكلة ولا يوجد أي نزف أو أي شيء يؤرق حياتها أو فقر دم. المرضى الذين يكتشف لديهم تليف عبر الجدار فإننا لا نستطيع مساعدتهم عن طريق تنظير الرحم عبر المهبل، بل يجب إجراء تنظير بطن لهم، وهي عملية تتم عبر البطن. وأنا أقول دائما للمرضى أنها تعتمد على الموقع وعلى عمر المريضة وإذا ما كانت تريد الحمل. إذا كانت المرأة تريد الحمل فيجب إجراء الجراحة وتجنب إصابة أي عضو لأجل تفادي أي مشكلة لاحقا. لذلك فإن تنظير البطن هي عملية تحتاج لخبرة. في ألمانيا في المستشفى الذي كنت فيه لدي دراسة لمدة 3 سنوات فقط عن التليف والعقم، وأستطيع القول لك أن بعض المرضى الذين وافقوا على الدراسة قمنا بإجراء تنظير بطن ثاني بعد أول تنظير بطن بحوالي 3 و4 أشهر لرؤية إن كانت هناك أي التصاقات، وفي غالب الأحيان لا يكون هناك أي التصاقات. لذلك أعني أن تنظير البطن يختلف عن فتح البطن، ومع كامل احترامي فإن تنظير البطن يجب أن يتم بأيدي خبيرة، والمرضى الذين هم في سن اليأس ولديهم تليفات ويشتكون من نزف فإنهم يخبرونني نحن لا نعاني من أي مشكلة،
فقط نزف قليل، ولكن الآن بما أني مقبلة على سن اليأس فإني أرى نزف أكبر، لذلك لأنه مرتبط بالهرمونات. إن التلوث بإمكانه النمو بسبب الهرمونات، وهذه هي المشكلة. وبما أن الهرمونات بحالة عدم توازن، لذلك قد تسبب مشكلة للمرضى. هؤلاء المرضى حوالي سن اليأس 48 إلى 52 ولا يريدون الحمل، فإن الحل المناسب لديهم هو استئصال الرحم التام، وهي عملية يتم فيها استئصال الرحم والإبقاء على عنق الرحم فقط. وهنا في الكويت فإن المرأة لديها عدة أطفال وتكون قد مرت بولادات عديدة، وعند إزالة العنق فإن هذا يسبب مشاكل عديدة للمرأة. لذلك لتجنب هذه المشاكل لاحقا فإني أنصح المريضة باستئصال كامل للرحم، ولكن هذا يعتمد على الحالة. ففي بعض الأحيان يكون التليف أقل من 10 إلى 15%، ولكن قد يتحول لخبيث أو يسبب نخرا بسبب نمو مستمر ويشكل خطورة على البطن والمريضة. لذلك كما ذكرت فإن ذلك يعتمد على الحالة، لكن تنظير البطن يعتبر من أفضل الطرق لإزالة التليفات ولحل مشكلة ولإراحة المريض، أو استئصال الرحم التام أو تحت التام إذا كان لدى المريضة مسحة عنق رحم مشكوك فيها. فبالطبع لن أنصح المريضة بإبقاء على عنق الرحم، ويجب استئصاله مع الرحم. Total hysterectomy, but this is even depend to the case. So sometimes the myoma, it is maybe less than 10% or 15%. It can change to something malignant. It is a coma, for example. Or can make necrosis when it's growing and growing. It's it doesn't have any circulation more. It's starting to build the necrosis, and it is dangerous for the abdomen, for the patient, of course. So therefore, it depends to the case. As I told you, it is always depend to the case, but operative laparoscopy with myoma enucleation is one of the best way to remove the myoma, to make the problem, solve the problem and to make the patient relax. Or subtotal hysterectomy or total hysterectomy if the patient has, for example, case with the cervical pap smear, suspect cervical pap smear. Of course, I will not advise the patient to keep the cervix. It's better for her to remove the cervix as well. Total hysterectomy, but it will be with total laparoscopic hysterectomy. دكتورة بدنا لو توجهين رسالة للحوامل شلون إن هي تحافظ على حملها بشكل سليم. About the pregnancy, it is difficult. It depends to the position of the myoma. Sometimes if the myoma is, even if it's subserous, it's about, it doesn't have any or doesn't affect the pregnancy, I mean in the intramural, in the wall of the uterus. It can push it because during the pregnancy عند الحمل يعتبر صعب ويعتمد على مكان التليف، ففي بعض الأحيان يكون التليف عبر جدار ولا يؤثر على الحمل، ولكن المشكلة أنه أثناء الحمل قد يزداد حجم التليف لأنه يعتمد على الهرمونات ويسبب الضغط على الرحم. ولكن غالبا نقوم بإجراء سونار للمريضة لرؤية كيف ينمو التليف، فإذا كان داخل جدار فيجب علينا الصلاة لأنه ليس بإمكاننا فعل أي شيء، فقد يتسبب في الإجهاض لأن الدوران الدموي سوف يضطرب بين الأم والجنين، لأن الرحم يزيد بالحجم والتليف لا يسمح للرحم بالنمو ويؤثر على الدوران الدموي بينما الأم والجنين. لذلك في هذه الحالة يجب علينا الصلاة والانتظار لنهاية الحمل. The circulation between the placenta, and the baby, because the uterus is growing and the myoma doesn't let the uterus growing and the placenta, and that is the disconnection between the placenta and the baby is causing the problem, and the uterus wall is causing the problem with the abortion. So therefore it is in the hand of God sometimes that we have to pray and to wait and to control during the pregnancy. كل الشكر لك دكتورة فاريبا فادودي، استشارية أمراض النساء والولادة وجراحة المناظير في مركزالجارالله الألماني التخصصي على تواجد معنا اليوم. مشاهدينا احنا وصلنا إلى ختام حلقتنا، نلقاكم على خير إن شاء الله في حلقات أخرى وفي نفس الموعد. فما الله.